غنعطيكم اليوم الكشف ديال الورقه. غتكشف في هذيك الورقة داكشي اللي بغيتي، غادي تجاوبك في الليل. غنبقى دابا نعطيكم حتى ما يبقى ليا والو. خزائن الله لا تنفذ. ها انت اسمعوا بعد ال voice ونعطيكم الطريقه، بقاو معايا. مزيان. عافاك حسب بغيت واحد الحلمة حلمتها، بغيتك تعاوديها للاخ ايوب الله يعطيك الستر. حلمتها قبل ما نبدا العلاج بحال مثلا اليوم، مثلا اليوم وغدا عاد غيدير ليا الكشف. حلمت به وقف عليا ويقول لي انا راه ماشي اي واحد كنجي عنده، انا راني جيت عندك حيت انت مهمومه. المهم هو يجبد واحد الزيف، وهذاك الزيف احمر احمر ومكتوب بالابيض، مكتوب بحال شي طباشير بحال هكاك ابيض، وديك الكتبة ما كتبانش في هذاك الزيف الاحمر. خاصني نبقى نتسجل فيها وكنبقى نشوف مزيان عاد كيبانوا ليا ديك الكلمات ديالها. صافي هذيك شي المهم داك الشيء اللي مكتوب في هذاك الزيف الاحمر ما فهمتوش الا حاجة وحده هي اللي بقيت عاقلة عليها، سورة الرحمن هي اللي بقيت عاقلة عليها. بزاف تاع الكتبة فيه ما بقيت عاقلة على حتى شي حاجة. صافي وشوية ويجي عندي ويقول لي، قال لي جيب ورقة وستيلو انا غنعطيك واحد العلاج. قال لي هاد العلاج راه مختلف. المهم زيت ورقة وستيلو وبقيت كنقيد، وعرفتي يدي كترجف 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 بحال انا ما متعوضاش نكتب، بحال شي وحده اول مرة غتكتب. كيقول لي الحاجة وكنكتبها وكنغلط فيها، كيقول لي عاد عاوتاني غلطتي، كنضرب عليها وكنعاود نكتبها صحيحه، وكيبقى يضحك معايا وكيقول لي هاد السيدة راه ما كتكتبش وكاتي عاوتاني غلطتي فيها. قلت ليه راه ما عرفتش مالي. المهم كيقول لي الحاجة وانا راه عارفاها، ولكن باش نكتبها صحيحه كنتلف فيها بحال كنرجف. صافي بحال هكا، وفين ما كنغلط في الحاجة كيقول لي هاد غلطتي فيها، وكنعاود لتحت كنكتبها صحيحه. صافي هي هذيك ملي كتب لي هذاك شفتو جالس مع واحد السيدة. المهم وانا نجي ندخل بحال هذاك البيت اللي جالس فيه مع ديك السيدة، وانا نقول ليه دخلت عليك بالله، بقيت كندخل عليه بالله ثلاث المرات. قلت ليه دخلت عليك بالله اخويا ايوب، لما هاد السيدة اللي انت جالس معاها دابا دير ليها الكشف، دير ليها الكشف غنعرفوا كل شيء. المهم هو يدير ليها الكشف، دار ليها الكشف بحال هكا، وهز واحد الورقة وبدا كيكتب يكتب يكتب يكتب، ويقول لي، هو يعطيني ديك الورقة، ديك الورقة مرسومه فيها لفعه، ويقول لي عرفتي هاد الكشف اللي خرج، هاد السيدة اللي مريحه دابا معانا راها لفعه، راها لفعه وهي اللي ساحرة ليكم. مع العلم ان هذيك السيدة اللي كشف عليها هي مرت عمي. صافي انا ملي سمعت هاد الهضرة وانا نقول لها واش ما خفتيش من الله، بحال هكا بحال كشفها لينا هي، لينا هي شكون هي ديك السيدة. وانا نقول لها واش ما خفتيش من الله، قلت لها ملي غطلعي على سيدي ربي غتعدي واحد العذاب اللي كبير بزاف. قلت لها انا ما غنسمحش لك كل حاجة، قلت لها انا ما غنسمح لك الدنيا الاخرة، انا ما غنسمح لك الدنيا الاخرة. بقيت كنعاود فيها. صافي هي ديك وهي بحال كتضحك كتضحك كتضحك، والاخ ايوب هو يخرج شوية ويجي يوقف، لقانا باقي مناقشين بحال هكا، كنقول لها انا والله نسمح لك والله نسمح لك. ملي شافت خويا ايوب وقف ويقول لي بلاتي بلاتي انا غنعطيكم تصاوركم كاملين، وهي تجبد واحد بحال شكل registre كبير في بحال داك الالبوم ديال التصاور، وهي تقول لي يلاه قلبي على تصاورك. كنقول لها تصاور انا ما لقيتهاش، كنقلب كنقلب كنقلب، لقيت واحد التصاور واحد الكم هائل ديال التصاور، لقيته كنقلب وسط ديك التصاور كنقلب وسط ديك التصاور، كنقول هذه ساحرة الامة لا حول ولا قوة الا بالله. قلت لكم غير تبعوا داكشي اللي عطيتكم غتشوفوا كلشي في الغيب، كلشي غيبان لكم اللي سحر لكم وكلشي، وسدوا فامكم مابقاوش داوين في هادشي. المهم غتجيب زيف احمر ملكي، غتجيب طباشير، غتقرا على داك الزيف الاحمر 7 المرات سورة الرحمن، وغتكتب بهذاك الطباشير. اسمع مزيان، هذاك الطباشير غتقرا عليه سورة القلم، وها باش غتكتب فيه السؤال ديالك. مثلا بغيت نعرف هادي، بغيت نعرف هادي، بغيت نعرف. ما تقلبش على الغيب، قلب على داكشي اللي وقع لك قبل. غتقلب على الغيب غتجيب المشاكل، غتقلب على المشاكل، غتولي باينة لك شي حاجة غتوقع لك، وغتبقى موسوس وغتبقى مريض في حياتك كلها. قلب على اللي وقع لك قبل، ما تقلبش واش عندك سحر، عندك مس، عندك شي حاجة غتقضى وكذا وكذا. كتب، ديرو بين عينك، يعني ديرو بين عينك، شي واحد ربطو لك من بين عينك، وقرا سورة الفاتحة 21 مرة، حيد الزيف ديرو تحت من المسند ونعس، وعلى وضوء وعلى طهارة. بخر هذاك الزيف الحمر بالجاوي الحمر، بخرو بالجاوي الحمر وتفكرني هذاك الشيء كاع اللي بغيتي غيبان لك، غيبان لك، غيبان لك. ما تخلعش، داكشي اللي غادي تشوف ما تخلعش. وكتب لينا في التعليق، غير لمح فين تكتب التعليق الحلم ديالك، لمح وصافي. للتواصل 06 49 99 00 37.